خلي لي الفلوس قبل ما تخرج. عليه بزيد تشري السواقره. اي نشري الدخان. حبيبك قال لك ما عادش تتكيف. ايش يهمو في جد بابا نشري الدخان ولا السم؟ الدويات نتاعو يقتلوا فيا، ماهوش الدخان. الدواء يلزم معاه ريجيم باش ينفعك. الريجيم رجمه، المالح لا، الحلو لا، القهوة لا، التاي لا، الميدوم لا، والعشاء لا. عندي الحق كان في الخبز المسوس والخس والفقوس. فكروني انا وليت على الاقل خلي لي السواقر، خلي ناكل راسي في الايامات القراب. لطف عليك ماما. نعرفك تستنى فيا وقتاش نموت باش تبيع الدار. بربي ما عجبك فيها هالدار؟ خايخه قريب تيح على ريوسنا، فاش تشتي ما لقاوش كيفاش نسخنوها، وهذا الكل في قمرت vue sur mer والمترو بزوز ملايين. داري وهذاك اش قعد لي، وما نخرج منها كان سقايا القدام. هانا قاعدين فيها زوز هالخربه حتى لين تيح على ريوسنا، تو وقتها نخرجوا زوز ساقينا.